مساء الخير البنات، هاني رجعت لكم الحبابات ديولي. بغيت نشارككم في هذه العشيه، نشارك معكم ان شاء الله واحد الوصفه اللي صحيه للوليدات اللي عنده فقر الدم وحتى الكبار اللي عنده نقص في الفيتامين دي وهشاشه العظام في البرد هكا، كتنفع في الكحبه في السعال. انا هدا خديت البريمه درت فيها ميها وشويه ديال الزعتر، انا ديجا فورته وصلت الشريحه مزيان ستفتها ولحت معاها شويه ديال التمر ورويصات ديال الثومه وخليتها حتى تفورت مزيان. ودابا غادي ندوزو باش نقطعها معكم. وهنا الحبابات ديالي دابا غادي نبدا نقطع معكم في الشريحه ديالنا. مع دابا هي مفوره كتكون ساهله هي ودوك التميرات. باقي انا ما حيدتش لي من العظم، هاني حيدتو دابا. غنبدا ندير نيشان في القريعات ديال الزاج، عندي هنا جوج حتى نعمرهم مزيان. كفاتني وحده هي هذيك، ما كفاتنيش ماشي مشكل بحال هكا. دابا راه كتولي دغيا دغيا ساهله بلا ما تمعكوها بلا ما تسحقوها بلا ما ديجا هي مغسوله مزيان مزيانه. الهشاشه الكحبه اللي عنده البرد دابا في هذا الجو، الوليدات الناس الكبار اللي عنده نقص ديال فيتامين دي، راه غنيه الشريحه عن التعريف. هشاشه العظام، فقر الدم. عندي التميره حيدنا ليها العظم، غادي نستمروا بهذه الطريقه حتى نكملوا الكميه كامله وغنوريكم اشنو غادي نزيد عليها. ودابا هنا رجعت لكم الغزالات ديالي من بعد ما صافت القريعات ديالنا كيف ما كتشوفوا. هذه القرعه الاخرى عندنا هنا زيت العود. لما نزيد غادي نزيدو واحد اضافه هي الزنجلان مزيان للوليدات هكذا. نسقط القريعات ونخليه يتخمر معاه. غادي نزيدو له زيت العود بسم الله حتى تعمر القرعه مزيان. هاهي عمرتها ونعمر الاخرى حتى هي بسم الله هكذا. دابا عمرنا عليهم مزيان مزيان. ناخذ واحد المعالقه ونحرك مزيان حتى يندمجوا معايا كاع المكونات. غادي نخليوها ترقد مزيان في هادشي وتطلق فيه، وان شاء الله نبداو نعطيوها للوليدات كل صباح ونشرب ناكلو منها حتى حنا كل صباح بالشفاء ان شاء الله لوليداتنا ووليدات المسلمين. سدوا عليهم ديروا في شي بلاصه مضله بحال هكا. واللي عنده البرد، اللي عنده فيتامين دي، اللي عنده نقص، اللي عنده الهشاشه، هذه وصفه صحيه ومزيانه تعوضنا في غنى عن السيرو وفعلنا على بزاف ديال الحوايج ديال لي برودوي. هذه صحيه وغادي نخبيها دابا كل صباح ان شاء الله ولا نعطيها للوليدات ديالي وناكل منها حتى انا من الدار وليداتي كاملين. وعشيه مباركه. وكنتمنى هاد الوصفه ديالي تجربوها لوليداتكم والناس الكبار بالاخص والدينا والناس اللي عجزوا في سن كبير حتى هما مزيانه ليهم. اللي عنده هشاشه العظام، اللي عنده صدرو عامر وفيه الكحبه، هذه وصفه مجربه كنجربها ديما لوليداتي في هذا الجو. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وليله سعيده وليله جمعه ان شاء الله عليكم بالصحه والسلامه وتدخل عليكم طول العمر بالشفاء لينا وليكم ولجميع المسلمين.